الاخوان الاخوات، مرحبا بكم في اول فيديو ديال الكونتابيلتي جينيرال. ان شاء الله نشوفوها كامله مي مقسمه لدي سيونس. دونك كل فيديو غتكون فيه سيونس ان شاء الله، وكل سيونس كتريتي اون بارتي دو لا كونتابيلتي جينيرال. نصيحتي اللي بغى يفهم الكونتابيلتي جينيرال فهم عميق، ماشي فهم باش يخرج سولمون دوك لي زيكزارسيس اللي كيعطيو لي زونسينيون ولا داكا، باش يفهم فهم عميق، يعني الفونكسيونمون دو لا كونتابيلتي كومون فونكسيون، دونك لي برينسيپ سي ريغل اكسيتيرا. دونك يتبع معنا لي فيديو كاملين ان شاء الله. في هذا الفيديو غنشوفوا سولمون لانتروداكسيون، وغنشوفوا دونك فيه لو بيلون اللي هي ان دوكيمون كونطابل. داكوغ، اول حاجه هي نعرفوا لا كونطابيلتي جينيرال. كيسكو نونطون بار لا كونطابيلتي جينيرال؟ دونك يمكننا نعرفوها مثلا لا كونطابيلتي جينيرال faut dire par exemple c'est une technique d'enregistrement des opérations quotidiennes que fait l'entreprise avec les tiers. D'accord. Donc il y a واحد لا تكنيك اللي كنسجلوا بها دوك لي زوبيراسيون ديال البيع والشراء ولا اللي كدير لونتربريز افيك لي تيير. كي سون هاد لي تيير؟ هما لي زوتر زونتربريز، لي بانك، ليتا اكسيتيرا، لي زورغانيزم سوسيو. لان لونتربريز كاين فيها ان انفيرونمون كاين فيه هاد لي زانترفونون. داكوغ، كاين مثلا لي فورنيسور اللي هي ملي كتشري مع دي فورنيسور. داكوغ، ملي كتشري دونك كاين واحد ليشونج ديال لو فلو، entrée ديال الفلو فيزيك et sortie ديال الفلو مونيتير. يعني كتشري من عنده لا ماتيير البروميير باغ اكزومبل لا مارشانديز وكتخلصو entrée ديال الفلو فيزيك sortie ديال الفلو مونيتير. ميم شوز افيك باغ اكزومبل لي كليون كتبيع ليهم وميم كتخلص من عندهم. مع ليطا ملي كتخلص مثلا لامبو، داكور، ولا ملي كتشد مثلا دي سوبفونسيون من عندها لي زورغانيزم سوسيو تيل لا سي ان اس اس ولا كاس اكسيتيرا ملي كتخلص لهم دوك لي كوتيزاسيون انسي دو سويت. دونك دائما كاين واحد ليشونج ما بين l'entreprise ou les autres entreprises ou donc نقولوا لي تيير. داكور. دونك هاد لي زوبيراسيون كاملين لونتربريز خاصها تسجلهم. لا كيسيون هي علاش؟ دونك لانتيري دو لا كونطابيلتي جينيرال. اول حاجه لا كونطابيلتي جينيرال il sert de base pour d'autres disciplines. مثلا il sert de base pour la comptabilité analytique. il y a واحد la comptabilité de calcul ديكو il sert de base pour le calcul de la gestion financière, de la gestion économique ainsi de suite. ثاني حاجه دونك تسمح لونتربريز باش تعرف الباتريمون ريال ديالها. دونك شنو عندها، شحال كيتسالوها الناس، شحال كتسال الناس، شحال خصها تخلص للدوله انسي دو سويت. داكوغ، هذه هي لانتيري والاهميه ديال لا كونطابيلتي جينيرال. لا كونطابيلتي دايوغ لو مو كنقولوا جينيرال علاش؟ لان il doit être généralisé sur tout le monde. il est d'ailleurs il est obligatoire. on dit aussi il est normalisé. يعني lors de la présentation ديالها خصنا نحترموا certains règles certains principes باش نقدموه. ماشي اي واحد يجي بريزونتي الكونطابيلتي ويسجل دوك لي سوبيراسيون كيف ما بغا، نو، مي كاينين دي ريغل دي برينسيپ اللي خاصنا نحترموهم باش نسجلوا لا كونطابيلتي. داكوغ، هاد لا كونطابيلتي فاش كنسجلوها دون دي دوكيمون كونطابل. داكوغ، شنو هما دي دوكيمون كونطابل؟ دونك كاين لو بيلون، كاين لو سي بي سي الغران ليفر، يعني كنسميو سي لي زيتا دو سانتيز اكسيتيرا. هادو كيتسماو لي دوكيمون كونطابل. اول دوكيمون هو لو بيلون. alors qu'est-ce que ça veut dire un bilan? Donc avant de définir le bilan, on va commencer par un exemple pour comprendre l'utilisation du bilan. Après on va la définition. D'accord? نطلقوا واحد exemple. Voilà. Donc c'est un exemple de création d'une entreprise. D'accord? Donc monsieur Bontaleb dispose d'une épargne de 500 000 dirhams. Il décide d'ouvrir un magasin pour le commerce de gros articles électroménagers. جاب 500,000 درهم وبغى يفتح واحد المغازا ديال البيع والشراء ديال هاد لي زارتيكل الكتروميناجي. اول حاجه دونك شد هذوك الفلوس حطهم في ان كونت بونكير ديال لونتربريز. داكوغ، دونك كيتسمى هاد الفلوس اللي دار سي سون ابور انيسيال. دونك لابور انيسيال الفلوس اللي جاب هي 500,000. شنو دار بها؟ شرا بها واحد اللوكال. بشحال شراه؟ 100,000. ابخي شرا واحد فورغونيت باش يدير لا ليفريزون 120,000. Après sera des bureaux, des fauteuils, des chaises, armoires, etc. La valeur globale ديالهم 75,000. من بعد شرا des marchandises à vendre. علاش؟ لانه بالنسبه ليه سي اون سوسيتي كريا واحد لونتربريز كوميرسيال، يعني كدير لا غوفونت اوتوماتيكمون. شرا لا مارشانديز باش يعاود يبيعها بشحال؟ 150,000. سحب 5,000 درهم من البنكه وحطها في الكوفر فور. داكوغ، دونك الا شفتو كل مره كيسحب وكيشري شي حاجه. C'est bon? Donc la question, il nous a demandé, مثلا, Monsieur Bentaleb, à la fin du mois d'avril,
il désire dresser sa situation, بغا يعرف شحال باقي ليه شنو سرا شنو دار. سهله. اول حاجه ناناليزيو هادشي. Donc, Monsieur Ben Taleb, il dispose d'une ressource de combien? 700 000 dirhams. يعني 500,000 درهم اللي جاب. C'est une ressource. D'accord? C'est l'apport personnel ديالو، الفلوس اللي جاب. D'accord? الفلوس ديالو. Après, هاد الفلوس اشترى بهم بزاف ديال لي زيليمون. من بعد عندنا نقولوا نسميهم لي بيان. هاد لي زيليمون يتسموا لي بيان. D'accord? Donc, toutes les autres opérations représentent des emplois. Donc, هنا يعني des utilisations. شنو سرا بهم هاد لي بيان. Toutes les autres opérations représentent des emplois plus ou moins durables. D'accord. Donc arithmétiquement, donc حسابيا غنشوفوا بان دونك هنا مني جاب هاد لابور اوتوماتيكمون لافوار ديالو داكشي ما يملك تزاد. مي ابخي ولكن من بعد ولا كيشري اوتوماتيكمون، يعني الكونت بونكير ديالو غيتم غادي وكنقصوا منه شاك فوا كيشري شي حاجه كنقصوا من الكونت بونكير ديالو. يعني حسابيا غنديروا مثلا الفوق نحطوا لا بنك نديروا فيها 500,000 ديالو اللي هي سيت اون ريسورس نون رومبورسابل، ما ردوش لشي حد. علاش؟ لان سيت ان ابور بيرسونيل ديال الفلوس وجابهم تسخ عليهم جمعهم في يفتح شركه عادي هادشي. داكور. من بعد بدا يشري اللوكال، شرا المويان ترونسبور، شرا لي فوتاي اكسيتيرا، شرا لا مارشونديز باش يعاود فيها البيع وحط شي حاجه في لاكيس واللي بقى عنده في الكونت بونكير ديال الشركه. داكور. دونك هادي سيت اون ريسورس وهادو سو سون لي زوتيليزاسيون، الاستعمالات ديال داكشي. الفلوس اللي حطهم في البنك ديال في الكونت بونكير ديالو ولا يبقى هذاك حتى هو استعمال. داكور. دونك الا جينا شنو بحال هكا غندريسيو شنو غنفرقوا، نديروا لي ريسورس بوحدهم وغنديروا لي زومبلوا بوحدهم. علاش؟ بور اون مايور بريزونطاسيون، باش كل حاجه تبان بوحدها. داكور. سي بور سولا درنا في هذا لو طابلو اللي هو في دو بارتي. ها لا بروميير بارتي اللي هي لا بارتي دي ريسورس سميناها لا بارتي دو ريسورس. دونك درنا فيها كاع لي ريسورس اللي جاب، مثلا لابور بيرسونيل اللي جاب الوحيد اللي جاب هي 500,000، وهنا درنا فيهم مثلا لي زوتيليزاسيون اللي دار بعد 500,000. شرا لوكال، شرا فورغونيت، شرا ماتيريال دو بيرو موبيلي، يعني شرا دوك لي فوتاي لي شيز اكسيتيرا، ستوك دو مارشونديز وبيان دوك لي زارتيكل اللي غيعاود فيهم البيع دوك افوندر. الكوفر فور 5000 درهم وبقى في الكونت بونكير ديالو 50,000 درهم. دونك الا جينا نشوفوا هنا عندي التوتال جينيرال ديال لي زومبلوا كيساوي التوتال جينيرال ديال لي ريسورس. داكور. دونك ها لي ريسورس ها لي زومبلوا. هذه لا سيتوياسيون دريسيناها حنا بطريقتنا في لو 30 افريل 2000. سي بون. تقدر واحد اخر تعطيها بحال هكا يبريزونطي لك دوطخ بريزونطاسيون، مثلا يدير مثلا ستوك دو مارشونديز في الاول، الكوفر فور في الثاني، لا بنك في الثالث، انسي دو سويت. يعني كل واحد كيفاش غيبريزونطي، وهنا غتولي عندنا شويه الفوضى. داكور. دونك بور اون ميور ديسبوزيسيون دو سا سيتوياسيون et pour une normalisation. D'ailleurs راه في الديبي قلت بان كنقولوا بان لا كونطابيليتي جينيرال il est normalisé. Donc et pour une normalisation de présentation entre les différentes entreprises on utilise une terminologie spéciale. واحد غيسمي هنا فورغونيت، واحد يدير كاميون، واحد يدير موي ترونسبور، واحد واش غيسمي مثلا. داكور. كل حاجه عطيناها ان نو. باغ اكزومبل ابور بيرسونيل ديالو سميناه كابيتال بيرسونيل اللي هو دو كومبيان دو 500,000 درهم. Après, local ou la magasin, c'est une construction. Après, donc fourgonnette, c'est un matériel transport. Chez la rôle donc les chaises, l'armoire, c'est un mobilier, matériel de bureau, aménagement des verres. Donc les articles ou la marchandise, les chras, باش يعاود فيها البيع سميناها ستوك دو مارشانديز. من بعد الكونت بونكير هي بنك، الكوفر فور سميناه كاس. هنا دوك شنو كنا مسمين هنايا؟ شنو درنا لي زومبلوا، حيدنا ودرنا لاكتيف يعني ما يملك، وهنا سمينا الباسيف بلاص لي ريسورس. دونك بالنسبه لينا هنا كنسجلوا لي ريسورس وهنا كنسجلوا شنو لي زومبلوا. غير هنا كنسميو هنا باسيف وهنا لاكتيف. داكور. دونك هذه هي البيلون. اوتوماتيكمون نقولوا البيلون سي ان طابلو ا دو بارتي، la partie droite et la partie gauche. La partie droite il s'appelle le passif, il contient l'ensemble des ressources, et la partie gauche c'est l'actif, il contient l'ensemble des emplois. C'est le bilan. D'accord. D'accord. Qu'est-ce qu'on constate من هذا البيلون هذا؟ أول حاجة أن التوتال أكتيف كيساوي التوتال باسيف.
d'accord. معناتها ان اي الفلوس اللي جبنا كاملين استعملناهم. d'accord. c'est pour cela on dit donc un emploi est toujours financé par une ressource باينه. يعني اي حاجه شريناها من شرينا من جبنا الفلوس باش شريناها. d'accord. donc جبتي 500000 ها درتي بها. et une ressource est toujours utilisée. يعني هاد الفلوس 500000 استعملت كامله. داكوغ. هادشي علاش حتى لا بونك ديك 50000 اللي بقات لينا اعتبرنا استعملنا اوتيليزاسيون، يعني اعتبرنا امبلوا الفلوس اللي بقات في البنك ديك 50000 ودرناها بارمي لي زومبلوا. داكوغ. هادشي كنقولوا اون ريسورس اي توجور ايتيليزي اي ان امبلوا اي توجور فينونسي بار اون ريسورس. تري بيان. دونك هذه مطرقه مفهومه ما كاينش فيها مشكل. Dans cet exemple, l'unique ressource était l'apport personnel, bien sûr. Donc, la ressource الوحيد اللي كاين هي l'apport personnel. وكنقدروا نسميوه ميم لو ressource propre ديالو، يعني personnel propre. هادشي علاش كنلقاو ان هاد الكابيتال بيرسونيل كيدخل تحت من لي كابيتال بروبر. داكوغ. كنسميوه اوسي كابيتال بروبر. داكوغ. بروبر يعني بروبر لداك السيد اللي دار لونتربريز، فلوسو ما مسلفهم لي حد، ما غيدق عليه حد في الشهر. داكوغ. تري بيان. نفترضوا ان مثلا داكوغ بان هاد السيد مثلا مسيو بن طالب بغى يشري شي حاجه اكريدي. تري بيان. ملي بغى يشري شي حاجه اكريدي مثلا عند شي فورنيسور شراها اكريدي. بالنسبه لينا لو فورنيسور اللي عطانا مثلا باع لينا اكريدي راه هو في حد ذاته لو فورنيسور بالنسبه ليه سيتي ريسورس. علاش؟ لانك باع لك اكريدي. راه الفورنيسور دوك الفلوس اللي عطاك راه بحال سلفهم، راه بحال سلف الفلوس. دونك سيتي ريسورس شريتي من عنده اكريدي. دونك لو فورنيسور غيكون هنا على ريسورس، وداكشي اللي شريتي غديرو هنايا في لاكتيف. شريتي د لا مارشونديز اكريدي غدير لا مارشونديز هنا، والفورنيسور غتحطو هنا في هاد البلاصه. علاش؟ بالنسبه لنا سيتي ريسورس. غنشوفو ابخي هادشي. سي مسيو بن طالب épuise la totalité de ses ressources propres. Il استنفد كلشي، يعني مابقاش عنده الفلوس. Il a besoin d'acquérir d'autres biens. بغى يشري d'autres biens، يعني d'autres éléments من هنا. بغى يشري شي حاجه، بغى يشري شي طوموبيل اخرى، بغى يشري شي باتيمون. شنو خاصو يدير؟ باينه خاصو يتسلف. سي نورمال. يعني كيس كيل دوا فير اوتوماتيكمون نقولو خاصو يتسلف. ناخدو ان اكزومبل سهل بسيط. Donc le 1er mai 2000 il achète un second lot de marchandises pour 110 000 dirhams. شرا لا مارشونديز باع السلعه القديمه مثلا، ولا بغى يجيب سلعه اخرى الثمن ديالها هو هذا. حنا كنعرفوا بان بقات لي 50000 في البنكه و5000 في لاكيس، يعني المجموع 55000 ما غتقدوش باش يشري السلعه اللي هي مع 10000. اوتوماتيكمون خاصو يتسلف من عنده ولا يشري اكريدي، يتسلف من البنكه ولا يشري مع السيد اكريدي. بور سولا il demande au vendeur un crédit de 3 mois. يعني داكشي اللي بقى ياخدو اكريدي. هادشي علاش كنقولوا بان راه لو فورنيسور هو نيت راه سي اون ريسورس. غير لا ديفيرونس ما بين لابور انيسيال يعني الكابيتال بروبر والفورنيسور الاولى اللي نون رومبورسابل يعني ما غردوهاش، الثانيه اللي رومبورسابل سي اون ديت ا كور تيرم يعني سلف لمده قصيره. داكوغ. دوك لي ديت يعني الفلوس اللي داكشي اللي كيتسالونا داكوغ المده قصيره، يعني ملي السيد كتشري من عنده غتقول لي خاصك من شهرين 3 شهور اكسيتيرا. داكوغ. دابا نعرفوا البيلون، حنا ديجا عرفناه. Le bilan est un tableau en deux parties qui recense à une date donnée les emplois de l'entreprise وسميناهم appelés actifs et les ressources qui ont permis de les financer. يعني les ressources اللي يسمحوا لنا باش شريناهم كيتسموا الباسيف. Très bien. D'accord. Donc la partie gauche كتسمى l'actif, la partie droite كتسمى passif. Très bien. D'accord. ناخذ ان اكزومبل داك واضح حتى هو ديال البيلون باش نعاودو يعني كيف نقولوا حنا كل حاجه لصقوا في بلاصتها في الدماغ. دونك مسيو بن طالب ولا مسيو العربي هذا اكزومبل بوحدو. مسيو بن طالب واخا نفس السميه مسيو بن طالب ديزير كري اون انتربريز دو مينويزري ديال نيجارا. بور سولا الى ابورتي 400000 كي سيرفي شنو دار بها سي ان ابور هذا شنو بيرسونيل ديالو. برافو. دونك تري بيان تبعي معايا. شنو دار بها؟ شرا ان فون كوميرسيال بشحال 100000. شرا دي بيرو دو فوتا اكسيتيرا 45000. شرا ماتيريال دو برودكسيون مثلا ماس باش كيحكم المهم ديال النجاره ادوات النجاره 165000. الى اشتي دي ماتيير بروميير. داكوغ. هنا نديروها دونك الى اشتي كنبغي نخلي داك لو تيرم اكيغير لي زيموبيليزاسيون يعني الماتيريال اكسيتيرا. اما لا ماتيير بروميير كنبغي نقول جيمغي بهذا بغي بيان نستعمل اشتي. الى اشتي
دي ماتيغ بروميير بور 120,000 شرا 120,000 ديال السلعه. 60,000 خلصها كونطون، و 60,000 من شهرين، يعني ديت ا كور تيرم. داكوغ، يعني ا كور تيرم شهرين. تري بيان. 5000 درهم دارها في لاكاس، 95,000 في الكونت بونكير. لا كيسيون بريزونتي لو بيلون، ولينا دابا كنطيرو في البيلون ما عندناش مشكل. دات دو ديبي داكتيفيتي في البدايه. علاش مكتوب هاد لافراز هنا؟ لان كاين البيلون فينال وكاين البيلون كاين البيلون انيسيال وكاين البيلون فينال اللي كتكون في الاخر د العام. هذيك البيلون فينال غتكون فيها الريزولتا واش ربح ولا خسر. هادشي مازال غنشوفوه، تبعوا معايا غتفهموا كلشي ان شاء الله. داكوغ. دونك هادي بيلون انيسيال دو لونتربريز بن طالب ساهله. شحال عندنا هنايا من غوسورس؟ عندنا جوج. شنو هما؟ 400,000 اللي جاب فلوس وديالو ضرب عليهم تماره، و 60,000 ديالاش ديال الفورنيسور. قلنا توتالور بان الفورنيسور غنعتبرو غوسورس، ها هو دخلناهم في الباسيف. الشيء الاخر كامل غنديرو هنايا. ها لي زيلمون درناهم. توتال اكتيف كيساوي توتال باسيف. تبارك الله عليكم مزيان. هنا في هاد اللحظه اون فا ايفوكي داكوغ واحد لو تيرم جديد، داكوغ، اللي هو لا ستركتور دي بيلون. شنو هي لا ستركتور دي بيلون؟ دونك كيفاش نعرفها؟ سي لا فاصون d'accord, dont les éléments sont structurés dans le bilan. D'accord. Il y a la structure de l'entreprise. Comment donc les éléments sont classés في البيلون وشنو هما هاد les éléments. Très bien. Ça là. Donc بالنسبه لينا هنا في البيلون قلنا بان لاكتيف كيكون فيه لي زومبلوا والباسيف كيكونوا فيه لي ريسورس. غنمشيو نشوفوا بالضبط شنو كيكون في لاكتيف وبالضبط شنو كيكون في الباسيف. لاكتيف مقسوم على ثلاثه لي بارتي. لي زومبلوا ديورابل ها هما، لي زومبلوا سيركيلون شنو هما لي زومبلوا؟ هما دوك لي زيليمون داكور كيكونوا اكور تيرم وين داكور، اي تريزوري اكتيف. ثلاثه لي بارتي. والباسيف حتى هي ثلاثه لي بارتي. غنشوفوا لاكتيف وندوزو للباسيف ما نزربوش. تري بيان. اول حاجه لي زومبلوا ديورابل. شنو هما لي زومبلوا ديورابل؟ ils sont représentés par les biens. شنو هما قلنا لي بيان توتالور؟ هما داكشي اللي كنشريو، دوك لي زيليمون اللي كنشريو، الماتيريال ترونسبور دوك الفورغونيت اكسيتيرا. هادوك هما لي بيان. اي حاجه شريناها كتسمى بيان. représenté par les biens permanents، يعني غيبقاو عندنا ديما. او اكتيف ايموبيليزي، ولا كنسميو اكتيف ايموبيليزي. هاد لو ايموبيليزي يعني اي حاجه ايموبيل صافو دير شريناها باش تبقى واحد المده طويله. دايوغ هادوك لي زيليمون اللي كنشريو مثلا الماتيريال مثلا ترونسبور، موبيليي ديال البيرو، ماتيريال دو بيرو، هادو كاملين داكوغ. مثلا لوكال هادو كاملين كيتسموا لي زيموبيليزاسيون، يعني شي حاجه تشرات باش تبقى في لونتربريز لمده طويله. وكنقدروا نقسموهم هنا على كاينين المهم نقولوا 4. انا هنا كتبت 3 لان الاخرى نشرح لكم من بعد. لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور غنشرحها من بعد. اللي كاين لي زيموبيليزاسيون انكوربوري بحالاش بحال لو فون كوميرسيال. شنو هو الفون كوميرسيال؟ واخا غنشرحو حتى هو ان شاء الله في الفيديو اللي جاي، ولا بقى لنا الوقت نشرحوه من بعد، لان هاد الفون كوميرسيال خصنا نشرحوه بالتدقيق. داكور. لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل بحالاش؟ بحال الماتيريال اندستريال، داكور، بحال الماتيريال دو ترونسبور، داكور. دونك اي حاجه عندها كور داير توشابل كوربوريل. هنا انكوربوريل، داكور. لي زيموبيليزاسيون انكوربوري. هنا كوربوريل جايه من كور يعني توشابل، داكور. بحال بيرو، بحال المهم الموبيلي دو بيرو، دونك اغوار، اي حاجه شريتيها، ماتيريال انفورماتيك اكسيتيرا، هادو كاملين كيتسموا لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. هنا لي زيموبيليزاسيون فينونسيير، لي بري مثلا ا لون تيرم، داكور. بارفوا كنشريو دي تيتر دو بارتيسيباسيون، يعني كنشريو مثلا دي زوبليغاسيون، سندات ولا اسهم في شركات اخرين، كنبقاو نتخلصوا عليهم، كناخذوا عليهم دي زانتيري. هذاك الشيء كيدخل هنا في لي زيموبيليزاسيون فينونسيير. هادو هما لي زومبلوا ديورابل. نمشيو لي زيليمون سيركيلون كيدوروا سيركول، داكور. ما كيبقاوش بور لونطون. كنشري ستوك كينبيعو كيتقادا، كنعاود نشري ستوك كيتقادا، انسي دو سويت. كنبيع لكليان كيخلصني، سي بون هادشي كامل. دونك هنا représenté par les biens et les créances de l'exploitation. l'exploitation يعني l'activité normale de l'entreprise، l'activité ديالها، داكشي اللي كتاكسبلواتي. اي ديفيرس ا كور تيرم، المده قصيره. لي بيان هما داكشي اللي كنشريو مارشانديز. شنو لي كريونس؟ داكشي اللي كنتسالو للكليان، داكور. داكشي ملي كنبيعو للكليان
اكريدي مثلا دوك الفلوس اللي كنتسالو كيتسماو لي كريونس عقلوا عليهم. ولي ديت ملي كنشريو حنا، يعني لي ديت ملي كنشريو حنا اكريدي كي هما يتسالونا خصنا نخلصوهم، ولكن لي كريونس حنا اللي كنتسالو الناس الكليون ديالنا. بحالاش قلنا لي زيكزومبل هنا ديال لي بيان اللي هما اكور تيرم بحال ستوك دو مارشانديز، يعني كنشريو ونبيعو نشريو ونبيعو في واحد البيريود قصيره. لي كليون كنبيعو لهم كيخلصونا التيتر اي فالور دو بلاسمون حتى هما دي زانتيري كناخذوهم سور دي تيتر اللي كنشريوهم، هي كتكون اكور تيرم يعني ماشي اقل من عام. اخر بارتي اخر بارتي فاش في لا بارتي غوش ديال البيلون اللي هي لاكتيف. شنا قلنا ثلاثه بارتي، شنا الاولى الثانيه الثالثه هي تريزوري actif, هي الفلوس الحبه. دونك لي ريسورس فينونسيير ريستون à la disposition de l'entreprise. شنو هما؟ مثلا لا بنك، الفلوس اللي في البنكه، لا كيس داكشي اللي عندي في لا كيس، اي لي زيفي ا انكيسي. بابا هاد لي زيفي غنشرحوهم بعدا، خصنا لهم درس بوحدو هاد لي زيفي. دونك سو سون لي زيفي دو كوميرس. كنقولوا لي زيفي دو كوميرس سو سون دي مويان دو بايمون ا كريدي. ملي كنشري ا كريدي لا مويان اللي كنخلص بها هي لا تريت، هما لي زيفي، اما لو موا دو سورت البيع اوردر ولا لا تريت. داكور هنا حطيناها لونكيسمون، هادشي غنشوفو ان شاء الله بالنسبه لي زيفي في درس بوحدو من بعد. يعني اللي غنتعرفوا بان سي ان مويان دو بايمون ا كريدي. داكور تري بيان. ندوزو دابا باسيف. الباسيف تا هو فيه 3 ديال لي بارتي. فينونسمون بيرمانون كتدخل فيها الكابيتو بروبر ديال السيد اللي هي ريسورس نو رومبورسابل. داكور يعني البارتي الاولى فينونسمون بيرمانون، وكيدخلوا فيها لي ديت ا لون اي مويان تيرم. داكشي ملي كنتسلفوا مثلا من البنكه كتدخل هنايا في الفينونسمون بيرمانون. داكور هاهي فينونسمون بيرمانون. داكور هذا كامل فينونسمون بيرمانون، يعني كيدخل فيها لي كابيتو بروبر ولي مثلا لي ديت اوبري دي زيتابليسمون دو كريدي. داكور ابري وكيدخلوا مثلا لي ريزيرف وداكشي. ها كيف كتشوفوا هنا لي ريزيرف ديال الريزولتا، مثلا الريزولتا فرقنا وبقات شي حاجه ما فرقناهاش كنحطوها مثلا في لوطربريز. بقات لي سوبونسيون اللي كنشدو من عند الدوله مثلا، لان باش كتعاون بعض الشركات مثلا اللي كيبيعوا السكر ولا مثلا اتاي ولا كدعموهم، لان الثمن الحقيقي ديال السكر مثلا ماشي هو باش كنشريوه كثر. دونك الدوله كتخلص شي بارتي والشركه حتى هي وكيبيعوا لينا. الشركه كتبيع الثمن طيح وكتشد لي سوبونسيون باش كتعوض. يعني هادشي علاش كنقول الدوله راه كتعاون في شي حوايج. سي بون هنا هادو لي سوبونسيون دانفستيسمون. داكور هادي ملي كتبغي تانفيستي كتبغي الشركه كتبغي تعاون شي سيكتور بان ليها مهم وغادي يعني غادي يطيح كيف كنقولوا حنايا. داكور كتبغي تعاود وكتعطيهم دي سوبونسيون. ليسونسيال بان في البارتي الاولى هي الفينونسمون بيرمانون كيدخلوا لي كابيتو بروبر وكيدخلوا لي ديت سور اكيزيسيون، مثلا لي ديت الون اي مويان تيرم، يعني لي ديت الون اي مويان تيرم. هاهي الون يعني كابيتو بروبر اي لي ديت هما اللي كيدخلوا في البارتي الاولى. انا كاع نديرها هنايا باش تبان لينا. داكور ها لا بارتي الاولى نديرها حتى هي كغا باش تبان لينا. فوالا تري بيان. هادي لا بارتي الاولى سي بون. لا بارتي الثانيه حتى هي توتالور في لاكتيف. شنو لاكتيف سيركولون اور تريزوري. ميم شوز ايسي، غير هنا غنسميو باسيف سيركولون اور تريزوري. تما كنا شفنا لي كريونس، هنا غنشوفوا لي ديت ا كور تيرم. لي ديت اونفير لي فورنيسور اللي شرينا من عندهم، اونفير ليتا باش كنخلصوا لي زامبو لي تاكس، اي اوتر كريونسي. اي واحد كيتسنى ا كور تيرم مثلا كيكون هنا كيكون في هاد لابارتي هذا كيدخل في باسيف سيركولون اور تريزوري، يعني اور ما عدا لا تريزوري باسيف. شنو هما؟ حنا قلتو طالور تريزوري اكتيف اللي كانت فيهم البنكه وكانت فيهم لا كيس وكانت فيهم لي زيفي ا انكيسي. هنا تريزوري باسيف. دابا ديك البنكه شنو هي تما؟ البنك اش كنعنيو بها؟ كنعنيو بها البنكه اللي كاينه في تريزوري اكتيف. اش كنعنيو بها؟ كنعنيو بها لو كونت بونكير ديال لا سوسيتي. سهله، لو كونت بونكير دو لا سوسيتي با بلوس. بالنسبه للتريزوري باسيف سو سون دي ديت انفير لي اورغانيزم دو كريدي مي سون ايشيونس بريسيز، يعني كنبقى نقولوا بور كيلكو جور مثلا 10 ايام 15 يوم. داكور بحال دوك مثلا كنقولوا حنا دوك لي زافونس خفاف على ما يدوز الصالير. مثلا شي واحد مثلا كياخذ واحد لافونس صغيره على ما يدوز لي الصالير ديالو، يعني فقط بور كيلكو جور ماشي بزاف. تري بيان. دونك البريزونطاسيون ديال البيلون كيفاش دايره غيالمون
تري بيان. انا هنا اكسبري ما درتهاش، ها هي فوار شيما دو بلون كونطابل. علاش؟ باش نصيفطكم البلون كونطابل تشوفوه. البلون كونطابل سي ان دوكيمون اللي كيكونوا فيه كاع دوك السميات، دوك السميه ديال لي زيليمون اللي كنخدموا بهم بلا كونطابيليتي. راه مقسم داكور بزاف الاقسام اللي كيسميوهم لي كلاس على حتى الناف داكور. بالنسبه للبيلون عندنا كنخدموا بخمسه ديال الاقسام. كاين القسم الاول، القسم الثاني، الثالث، الرابع، الخامس. القسم الثاني رجع للبيلون هنايا، هنا كاين ثلاثه ديال شتو هنايا. قلنا في الاكتيف كاين ثلاثه لي بارتي وفي الباسيف كاين ثلاثه. بالنسبه لهنايا بالنسبه للاكتيف كنخدموا بالقسم يعني لا كلاس 2 ولا كلاس 3 ولا كلاس 5، اون بارتي من 5. لا كلاس 2 يعني هنا الا جينا نقولوا نخدموا بلا كلاس 2 كاع دوك لي زيليمون كنخدموا بهم كيكونوا هما جمعوهم تما مسجلوهم تما، فهمت؟ دوك لي زيموبيليزاسيون كاملين هنا لا كلاس 3 وهنا لا كلاس 5. تري بيان، راكم متبعين معايا مزيان. راه الباسيف شنو هما لي زيليمون اللي كنخدموا بهم فينونسمون بيرمانون؟ هنا لا كلاس 1. تري بيان. دونك في هاد لابارتي هادي ركز معايا، لا كلاس 4 باردون كلاس 4 زيد، وبقات ليا لا كلاس 5. لا كلاس 5 كاينه هوك وكاين هوك فيهم بجوج. لا كلاس 5 هايا. هادشي علاش كنقول لك في البيلون جمعوا لينا دوك لي زيليمون اللي كنخدموا بهم باش كنصايبوا البيلون داكشي في خمسه ديال الاقسام هوموجين داكور. ل 1 2 3 4 و 5. 2 و 3 و 5 في الاكتيف، وال 1 وال 4 و 5 في الباسيف. 5 مقسوم على جوج، ساهل ما داهشو ما والو. هذاك بلون كونطابل كيتباع في المكتبات موجود، دونك خذوه باش تشوفوا اللي انا غتخدموا به، باش تشوفوا لو بيلون كيفاش دايره سولون لو كود جينيرال ماروكان. داكور تري بيان. تو الوغ هضرت لكم على لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، قلت لكم راه نهضر عليها. قلنا parmi les éléments d'actifs on constate les immobilisations en non-valeur. Ce sont des immobilisations en non-valeur. Ce sont des dépenses importantes supportées par l'entreprise et que celles-ci désirent répartir sur plusieurs exercices. Ils ne représentent de l'entreprise pas de véritables biens. Ce sont des actifs fictifs. هنا كندخلوا ديك لي ديبونس الاولين لوغ ديال لا كونستيتيسيون ديال لا سوسيتي، كنصرفوا بزاف مثلا في دو كونستيتيسيون وداكشي، هادو كندخلوهم هنا فاش لي زوموبيليزاسيون اون نون فالور. يعني ما سريناش بهم شي حاجه، سو سون دي ديبونس مي كندخلوهم تما وكنفرقوهم على بزاف ديال لي زيكزيرسيس باش ما يجوجناش مثلا العام الاول طالع لي شهر طالعين فيه. داكوغ. شنو هو اكزيرسيس؟ هو العام، مده ديال العام كنعيو بها العام. متفقين؟ ميم شوز بالنسبه لي ريسورس بروبر نو رومبورسابل، تا هما غتلقاوهم في الباسي. مني بارفو مثلا كتبغي تعرف لا سيتوياسيون او بيان نيت دو لونتربريز، يعني الباتريمون ريال ديالها شنو عندها ريالمون، باش يعني نورمالمون خصك تدخل هاد لي ديبونس. اش كنديرو؟ كنشوفوا لاكتيف ريال موا الباسيف ريال، يعني كناخذوا التوتال اكتيف بيان سور ما عدا هادي، وكناخذوا منها التوتال نقسم منها توتال باسيف حتى هي ما عدا هادي، كنحيدوا هادي ونحيدوا هادي من لاكتيف ودي من الباسيف، واللي بقى كنديروا الفرق ديالهم وكنعرفوا لا سيتوياسيون دو لونتربريز واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. داكور. هنا عندي واحد لابليكاسيون، مسيو سامي ا ابورتي 350,000 داكور، سامي جاب 350,000 بور كري واحد الشركه ديال الكوميرس ديال البرودوي داليمونطاسيون جينيرال. شرا واحد الفون كوميرسيال ب 150، شرا واحد فيكول ترونسبور ب 190، ديفير موبيليي 42، ستوك دو مارشانديز 385,000. خلص شنو خلص 125 فلوس حبه دقه، ولو غيست قال لي سيدي اكريدي من بعد تيتي سرا يلاه الى اوبتوني ان امبرانت دو لا بانك بوبولير. شوف بشحال 175,000، يعني لي ريسورس جاب 350 سيتي اون ريسورس، الفورنيسور سيتي اون ريسورس، وتسلف من البنكه، يعني ولاو عنده ثلاثه ديال لي ريسورس. هنا تسلف شنو؟ ديت ا لون تيرم. علاش؟ لانه غيرد على 20 سيمسترياليتي، سيمستر هي نص عام، وحسب شحال من عام، يعني تكون تقريبا 10 سنين، يعني ديت ا لون تيرم. فين غيدخل هذا؟ الا بغينا ندخلو في البيلون، فين غيدخل؟ فاش؟ في الفينونسمون بيرمانون في الاول. داكور. بالنسبه لهذا اكريدي لا مارشانديز جينيرالمون كتكون قل من عام، سي فورنيسور، وهذا
شنو capital propre. Très bien. Très bien. بالنسبه لي le reste des fonds sont déposés 30000 في البنك الشعبي ديالو كونت بونكير ديالو و5000 حطها في لاكيس. Parmi les éléments, il a réglé des frais de constitution pour un total de 75000. خلص les frais de constitution. La question c'est quoi? غنمشيو على l'application نشوفوها ندير ان بريم écran ولا دابا نعطيكم الفيديو نخليه في تحت الفيديو. شنو la question? Présenter le bilan de l'entreprise au 34 2000. D'accord? Et déterminer la situation nette de l'entreprise. شنو هي البيلون شنو كيفاش نصيبوا البيلون. Donc voilà l'application. Donc c'est à vous de faire le corriger. ان شاء الله تصحى غيكون في الفيديو الجاي وغنشوفوا شي حاجه جديده اللي هي ان شاء الله لا نونسيون ديال لي كونت زعما نخدموا بهم. دونك كانوا دي كيسيون ما تنساوش تكتبوا لي تحت الفيديو. ما تنساوش تابوناو الا كانوا دي كومونتير احسن كاع. ميرسي على بروشين ان شاء الله.